it fucking drunk. اليوم غنحلو المشكل ديال كيفاش كيفاش نحيدو هاديك الرسالة اللي كيصيفطوها لينا كيكون هاد العنصر غير متاح في البلد. زعما هاد التطبيق ما يمكنش تانستاليه وانت داير هاد البلد اللي هو المغرب. المهم هاد البلدان بحال مصر وهاد الشي اللي في افريقيا ما يتقبلش ليك. ماشي تشوف غير هاديك شوف دابا قالولك ما كيتاحش في هاد البلد ديالك تمشي لبلد اخر راه ما غيتانستالاش ليك واخا تمشي للميريكان. لذا غنوريكم الطريقه. وبالنسبه للاخوان اللي ما كيديروش لايك ديروا لايك، هادوك القرزاز اللي ما كديروش لايك ديروا اشتراك اشتركوا في القناه، وديروا لايك قبل ما تتفرجوا في الفيديو عافاكم. السلام عليكم. اليوم غنوريوكم كيفاش دابا هايه غادي تمشيو للصفحه الرئيسيه. غادي تمشيو غتدخلوا لهاد البارامتر ولا الاعدادات على حسب اللغه اللي داير نتايا. شوف الا واخا ما كنتيش قاري ماشي مشكل، غادي نوريك الطريقه. غتضغط على هادي، شتو غتضغطوا على هادي على حسب الشكل اللي عندكم نتوما. يعني راه ماشي كلشي تليفونات فيهم هاد لابليكاسيون، ماشي فيهم ولكن ماشي بهذا الشكل. المهم ادخل على شي وحده بحال هكا هي، ولكن ماشي لقيت شي وحده فيها مثلا بارامتر جوجل تكون فيها جوج كلمات حيدها. ماشي هاديك، خاص تكون فيها كلمه وحده بحال هذا، غير كلمه وحده. مثلا هادي راه جوج كلمات. المهم غتدخل ليها وتكليكي عليها، غتمشي غتدخل على هادي فيها واحد 4 المربعات، غتضغط على التطبيقات ولا لي زابليكاسيون. المهم غتدخل عليها، غتمشي تقلب، غتضغط على هادي بلاتي اللي ما فهمتش. غتضغط على هادي يعني غتحسب هاد هاد كلشي، هاد الزواق اللي هنا كيبان ليك حد الاخرى هي في هي هذا هو الاخر. غتضغط على هادي عرض كل تطبيقات البالغ عددها 46. المهم غادي تهبط. غادي تدخل على هادي اللي فيها هاد المثلثات ولا الزواق، غتدخل عليها متجر جوجل بلاي، غتضغط على فرض الايقاف. الا كنتي بالفرنسي غادي تضغط على هاد البوطونه اللي في هاد الجهه، ولا كنتي عربيه غتضغط على هاد البوطونه اللي في هاد الجهه الاخرى فرض الايقاف. غتضغطوا على موافق، ولا كنتي داير الفرنسي غتلقى موافق في وي ولا اوكي. المهم غتضغط عليها بهاد الجهه، غتمشي للتخزين. المهم غتدخل على التخزين، غتحسب واحد جوج ثلاثة، وغتدخل عليه. غتدخل على محو البيانات. الا كنتي بالفرنسية غتدخل على غتلقاها من هاد الجهة، غتضغط عليها، غتضغط على اوكي ولا موافق. المهم اللغة اللي غتضغط عليها غتلقاها في هاد الجنب. المهم غتضغطو عليها، الا ضغطتي عليها راه حتى هادي غتمشي. المهم غتمشيو غتدخلو على هاد لابليكاسيون هادي بلاتي، غتدخلو على بلاي ستور. راه فين هي؟ هادي هي بلاي ستور، غتدخلو عليها. دور الكونيكسيون عندي ثقيلة، غنتسنى واحد شوية.
صافي، ها انت دخلتي دابا غتمشي لهنا، غتضغط على بحث عن التطبيقات والالعاب، وغادي تضغط عليها. المهم غتكتب، بالنسبه للي مكيعرفوش يكتبوا انا نوريكم بلاش تنكتب. غتكتب في بي ان برو. لا بلاتي غتكتب في بي ان سبيد برو. يا ربي السلامة، سبيد سبيد في بي ان برو. صافي، هي هادي. بالنسبة للناس اللي مكيعرفوش يكتبوا مقاريج، غادي يديروها غادي نحطها لكم في الديسكريبسيون، غادي تشدوها غتكوليوها غتكوبيوها. بالنسبه للناس اللي مكيعرفوش يكوبيو، غادي تضغطوا عليها مزيان هي، وغادي تشدوها كامله، غتضغطوا على هادي نسخ ولا كوبيي. المهم الوسطانيه هادي غتضغطوا عليها، غتضغطوا عليها، ها غنمحيها، غنضغط مزيان في هاد البلاصه حتى تخرج هادي، غنضغط على كولي ولا لاصق. المهم غتضغطوا عليها، صافي، وغتضغطوا على هادي، صافي باش تبحثوا. متنساوش ديروا لايك الا عجبكم الفيديو. ها هو انا مانستالي، ديجا مانستالي. غتضغطوا على فاتح ولا المهم اوفغيغ على حسب اللغه، غتضغط على هادي صافي. من بعد ما تانستالي غتدخل على فيها. اش غدير بلاتي؟ تندخلوا لي ونوريكم اش ديروا. كونيكسيون عندي ثقيله. شوفوا ما تنساوش ضروري يكون عندكم الويفي الا بغيتو ديروا هاد، ضروري يكون عندكم الويفي واخا غير شويه. ها الفي بي ان ما كيخدمش، هو كيدير الويفي ولكن كيدير الانترنت، ولكن ضروري تكون عندك الويفي شويه. مهم ما غيخدمش بلا ويفي. غتختار امريكا، غتضغط على هنايا، غادي المهم غتضغط عليها المهم غادي تحيدوها، غتضغطو هنا تحيد. المهم سمحوا لي اعذروني. المهم نرجع للتطبيق. لابليكاسيون، المهم نتسنى. ويف عندي ثقيلة كيف ما كتشوفوا. هي نضغط على هادي دابا، كليكي عليها ورك. المهم غتختار امريكا، غتضغط على هاد البلاصة، صافي غتختار بلاتي. غنختارو هادي الاولى تاع امريكا، امريكا. صافي غتختار شي وحدة، انا نختار هادي. لا حسن نختار هادي. المهم اللي بغيتو تختارو نتوما، المهم نختار هادي اللي بغيت حتى انا. شوية غادي تضربو على تغيير الخدمات، غترجعو للبلاصة فين كنتو. صافي وهنا غضغطو على البوطون هادي، صافي تكليكيو عليها، تسناو كيديرو كونيكتي ولا توصل. المهم غتسنى حتى يديرولك بحال هاد العلامة. صافي غادي تمشي، غادي تشوف، غتمشي للبلاي ستور،
غنكتب موبيزين مثلا، موبيزين. المهم صافي هو خدام لينا مزيان. المهم غنتسناو. هاد هذا ماشي هو التطبيق لي، هذا هو اللي كنستعملو دابا، ماشي هو المشكل. المشكل في هذا، في واحد التطبيق واحد اخر غنوريه ليكم. غير تسناو مع الويفي عندي ثقيلة. لا سي نشوف هذاك التطبيق. هو هذا الخضر هذا واحد من افضل التطبيقات تاع الريكورد. الا مكنتيش تعرف الريكورد هو تصور الشاشة بشكل فيديو. المهم غنضغط نكليك عليه. اخيرا تثبيت جاتني، واخيرا صافي دابا يمكن ليا نثبتو.